السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كيف ما سابقا قلت لكم إن شاء الله غادي نديرو إكزرسيس في الماشين شاينكرون، يعني الالترناتور تريفازي. أول حاجة قبل ما نبداو نتفرجو الفيديو نتيليشارجيو الفيشي، فيشي وورد فيه التمرين. خدم التمرين كامل ومن بعد رجع الفيديو وقارن لي ريزولطا ديالك مع هادشي اللي خرجنا. دوك التمرين اش يقول؟ عندنا ان الترناتور تريفازي دون لو ستاتور اي كابلي اون ايطوال. عندنا الكوبلاج ايطوال فورني اونتر فاز اون طونسيون كونستونت ديال 2400 فولت، U égale 2400 volts, 50 Hz la fréquence. Le relevé de caractéristiques à vide et en court-circuit est résumé ci-dessous. في داك الطابلو فيه الكورون ديكسيتاسيون ولا FEME le courant ICC. Dans le tableau ici قالك جي الكورون ديكسيتاسيون، E هي لا FEM entre phase et neutre، هنا قالك ما بين phase et neutre لا FEM. ICC est l'intensité du courant de court-circuit dans les environnements saturiques. La résistance entre phase et neutre mesurée à chaud est 0,08 ohm. أول حاجة أول سؤال قال لنا tracer la caractéristique à vide 10 ملم pour 10 فولت pour 100 فولت et 15 ملم pour 1 ampère. دونك كسؤال الأول هذا فيه فقط. دونك عندنا قلنا exercice 1 لا كيستيون الأولانية كيستيون 1. دونك نتراسيو. دونك باش غنتراسيو دونك قلنا خاصنا نديرو لاكس. انا نوريكم على فور وانتم ديك الساعه راه يمكن لكم تيكزيكوتيوها. دونك نتراسي لا كاركتيرستيك افيد. لا كاركتيرستيك افيد اش يكون فيها؟ تيكون فيها لو كورون ديكسيتاسيون هنايا بالامبير ولا FEME بالفولت. دونك هنايا اش غادي نديرو ليشي اللي خدامين به. دونك هنا قلنا سي 15 ملم بور 1 امبير. دونك هنا 1 امبير هي 15 ملم 15 ملم. هنا لا FEME 10 100 فولت 100 فولت بور 10 ملم 10 ملم. دوك نتراسيو لي ديفيرون فالور. بحال مثلا ناخد لو كورون ديكسيتاسيون هنايا 1 2 3 4 جوسكا 10. لا FEM نتراسيو les différentes valeurs. عندنا 0 200 400 هنايا 1000 مثلا 1000 جوسكا 1800 جوسكا 1800. ومن بعد ديك الساعه غادي ديروا الاسقاطات ديال يعني لي كوردوني ديال ديفيرون بوين. بالنسبه للبوين الاولاني عندنا فيه 0.5 مع 200. فوالا 0.5 مع 200. دونك عندي هاد لو بوين الثاني دي سي 1 بور 400 هي 1 بور 400. في الاخير غندوز على لي بوين كاملين وغتجيني ديك الساعه لا كاركتيرستيكيات او اون فونكسيون دو كورون ديكسيتاسيون. فوالا هادي لا كاركتيرستيك تتراسيوها ان شاء الله في الورقه ديالكم. هذا هو الهدف من هذا السؤال. ثاني سؤال هنايا فوالا. Donc le rotor tourne à 150 tours par minute. Quel est le nombre de pôles؟ نخرج le nombre de pôles. donc هنا العلاقه اول حاجه خاصنا تعرفوها اني العلاقه كنقولوا اش. دونك لا فيتاس دو روتاسيون دو لا رو بولير اش كتساوي ليا؟ هي لا فريكونس على لو بير دو بول. هنا الا كانت لا فيتاس اون تور بار سكوند، هي مادام حنا عاطينينا اون تور بار مينيت خاصنا هنا نضربو في 60. اذا التطبيق العددي لا فريكونس عندنا هنايا سي 50. لا فريكونس 50 فوا 60. لو نومبر دو بير دو بول دوك هنايا هو اللي كنبحثوا عليه. دوك لهذا سو كي امبليك كو بي كتساوي 50 فوا 60 على ان ار لا فيتاس دو لا روتاسيون دو روتور اولا ديال لو رو بولير اولا ديال سيركوي ديكسيتاسيون. اذا هنايا قلنا سي 3000. لا فيتاس عندنا سي لا فيتاس سي 150. دونك عطاتنا هنايا سي 20 خرجت في النتيجه. دونك بي اش كتساوي 20 بير دو بول.
دونك فوا دو اش عطاتنا هي 40 بول. دونك بالنسبه لهاد الجينيراتريس سينكرون اولا لالتيرناتور تريفازي راه فيه 40 بول. لو سيركوي انديكتور ديالو سيرمون غيكون يعني ابول سيون فوالا. دونك السؤال الثالث calculer l'impédance d'un enroulement du stator. La réactance synchrone supposée constante. دونك هنايا العلاقه ديالها هي قلنا كناخذوا دو بوين، يعني كناخذوا بور ان كولون ديكسيتاسيون دو ديفيرونت بوين، لان هاد كنا ديجا شرحناها بور لا كاركتيرستيك افي دو اون كور سيركوي. قلنا بان السؤال رقم 3 دونك قلنا لامبيدونس زد اللي كنخرجوها هي اش سي او سي سي على اي سي سي. كناخذ بور هذا شوف بور نفس القيمه ديال الكورون ديكسيتاسيون، كيسكو صافي دير. هنا عندي الاختيار، اما ناخذ القيمه ديال 0.5 وهذيك الساعه غادي ناخذ 200 على 400، اولا ناخذ الواحد اللي هي ندير 400 على 800، اولا غادي ندير 1.5 600 على 1200. لا لاحظتوا راه سون بروبورسيونيل. اذا هنا غادي ناخذ لا فالور ديال باش من سهل عليا الحساب 200 على 400 كي قلت لكم انا اولا 400 على 800 خذ اللي عجبك ماشي مشكل. دونك عطاتنا اس سي 0.5 اوم. هذه لامبيدونس زد كتساوي 0.5 اوم. فوالا هذا كسؤال ديال لامبيدونس زد خرجت 0.5. اللي من وراها السؤال تاش يقول لك بان كاتريامون l'alternateur débite 1000 ampères dans un circuit inductif de facteur puissance 0.8. Déterminer graphiquement la FEM de l'alternateur entre phase et neutre. إذا هذه المسألة كنعرفوا الدياغرام دو بيني-شامبورغ رابعا. ماذا فاش لكم غرافيكمون راه تيعني لكم هنا سو لو دياغرام دو بيني-شامبورغ. دوك هنايا عندنا لو كورون اي، بدينا ناخذو donc RSI la résistance d'une phase statorique، وهنايا XSI وكندير لو ديفازاج ديالي اللي هو مثلا هذا الديفازاج في ديالي. دونك هذه لا طونسيون في و لا اف او ام ان شاء الله اللي غادي نبحثوا عليها حنايا. لا اف ام نبحثوا عليها هي هذه. فوالا قال لك ديتيرمينيها غرافيكمون. اذا هنا نشوفوا اول حاجه شنو هو الحوايج اللي عندنا والحوايج اللي مازال ما عندناش. دوك هنايا عندنا ار اس، عندنا القيمه ديالها عاطينا لينا سي 0.08، وعندنا اكس اس مازال ما خرجناش. دوك غنخرجوا اكس اس نورمالمون العلاقه ديال زد هي اس زد او كاري سي ار اس او كاري بلس اكس اس او كاري، وحنا غادي نبحثوا على اش على اكس اس اش غتساوي لينا. دونك اكس اس سي الراسين ديال هاد الزد اللي خرجنا زد اس. فوالا زد اس دونك زد اس ناقص ار اس او كاري تطبيق عددي. دونك هنا عندنا لامبيدونس زد خرجت لنا سي 0.5 او كاري موان ار اس سي 0.08 او كاري. دونك النتيجة شحال خرجت لينا؟ دونك نمسح الجهة الأخرى. دونك اكس اس دونك التطبيق العددي ديال هذا خرجت لنا اكس اس سي 0.4935. دونك هادي اوم. فوالا خرجنا دابا اكس اس. بقات لينا خاصنا نعرفوا الزاويه كيفاش غنطراسيوها. الزاويه في شناهي سي كوسينوس موان زان ديال في المعطيات عطينا الزاويه في سي 0.08. فوالا دونك عطاتنا هنا سي 36.86 دوغري هذه الزاويه. فوالا دونك هنايا بقات لينا
غير هاد الفيت خاصنا نخرجوها. دونك قالوا لنا عندنا لا طونسيون اي هنا اونتر فاز اي فاز. هنايا لا طونسيون اي بين فاز و فاز سي 2400. وانما حنا باش كنخدمو بار فاز دونك في هي او ديفيزي بار راسين ديال 3 هي 2400 مقسوم على الراسين ديال 3. دونك عطاتنا في القيمه ديالها سي 1385.64 فولت. فوالا دونك درنا هادو. يمكن لنا ديك الساعه نطراسي غرافيكمون ناخذ واحد سلم مناسب ونطراسي هادي يعني اون فاز الزاويه صفر ونطلع ب 90 دوغري. نشوف هاد لو كورون اللي عطاونا هنا باش غنخدمو. دونك هنا قلنا في السؤال الرابع l'alternateur débite 1000 ampères. Donc on dit 1000 fois 0,08. On a dit 1000 fois 0, plutôt la réactance 0,4935. وهنا في هاي ديجا عندنا 1385 والزاويه في قلنا سي 36.85. نديرها افيك ان رابورتور. وديك الساعه عبر بالمسطره شحال جاتك او وديك الساعه ضربها في لاشي اللي خدمتي وغادي انا نخرجها بطريقه اخرى. الطريقه اللي نخرجها بها هي اش دوك اللي كنا قلنا بان او اش كتساوي ليا هي لا بروجيكسيون ديال او فلاكس دي زيكس هي او اكس بلس لا بروجيكسيون ديال او فلاكس دي زيكغيك هي او ايكغيك. ومن بعد غادي ندير ليها سيدي او هي الراسين ديال او اكس كاري بلس او ايكغيك كاري. دونك نشوف واش كتساوي او اكس. او اكس ديجا كنا درناها في الدرس ديالنا. او اكس سي ار اس اي بلس كوا بلس في كوس في في كوسينوس في. دونك عطاتنا كتطبيق عددي. دونك عندنا ار اس اي سي 0,08 فوا 1000 بلس 1385.64 فوا لو فاكتور دو بويسونس ديالنا قلنا سي 0,8. دونك كالنتيجه النتيجة او اكس لا بروجيكسيون ديال او اكس فلاكس دي زيكس عطاتنا سي تطبيق عددي ديالنا سي 1188.51 فولت. ندوزو او ايكغيك تاهي نفس المسألة. او ايكغيك كالعلاقة ديالها قلنا سي اكس اي فوا اي بلس في سينوس في. دونك اكس اي قلنا سي هي باقا عندي هنايا 0,4935 فوا 1000 بلس لا طونسيون في 1385.64 وهنايا فوا سينوس في. دونك عندنا هنايا كوس في هي 0,8. دونك عطاتنا سينوس في هي 0,6. كندير سينوس ديال كوس موان 1 ديال 0,8. دونك عطاتنا هنايا سي 0,6 دونك فوا 0,6. دونك هادي سي فوا ملتيبليي. كنتيجة النهائية عطاتنا سي او يكغيك سي 1324.38 فولت. أخيرا او سي قلنا او اكس كاري سي 1188.51 بلس 1324.38 au carré. Donc عطاتنا في النتيجة عطاتنا E c'est 1779,47. Donc à peu près c'est نديرو يعني لا ماجوراسيون سي 1780 فولت. هذه لا اف او ام اونتر فاز اي نوتر. السؤال هذا اللي خرجنا حنا دابا رابعا السؤال دونك هادشي اللي كنا خدامين فيه هو رابعا السؤال السؤال بي اش يقول فوالا. دونك السؤال بي اون ديدوير لا فالور ا دوني او كورون ديكسيتاسيون. دونك لا اف او ام او قلنا 1780 هي هادي متفقين في الطابلو. دونك لو كورون ديكسيتاسيون المقابل ديالها هو 8 امبير. فوالا دونك هنايا او est égal 1780 فولت implique que le courant d'excitation J اش يساوي لنا تيساوي لنا 8 ديال الامبير. السؤال سي قال لك اسيدي خرج لنا لي بير جول ستاتور. السؤال سي
كالكولي لي بيرت جول دون لو ستاتور. قلنا عندنا لو كوبلاج ايطوال، دونك لي بيرت جول في الستاتور. الكوبلاج ايطوال اش يساوي لنا العلاقه ديالو دائما كاينه في الدرس 3 فوا ار اس، يعني لا ريزيستونس ديال فاز ستاتوريك فوا لو كورون اي او كاري. اذا ندير التطبيق العددي باش نخرجوا هاد لي بيرت جول ستاتور. دونك بيرت جول ستاتور تطبيق عددي 3 فوا لا ريزيستونس هي 0.08، لو كورون عندنا هي 1000 او كاري، دونك عطاتنا كالنتيجه ديال بيرت جول ستاتور سي 240 كيلو وات او 240,000 وات. فوالا. السؤال دي قال لك سيدي، السؤال دي قال لك l'alternateur essayé à vide sous l'excitation normale. وفي الظروف ديال لا كيسيون بي بغا يقول لك بان يعني الكورون ديكسيتاسيون بقى 8 امبير، كورون ديكسيتاسيون ابسورب 100 كيلو وات y compris وداخله فيها la puissance nécessaire à l'excitation. Quel est le rendement de l'alternateur dans ces conditions؟ بقات له كورون ديبيتي 1000 امبير وكوسينس فيه 0.8. دونك هنا اول حاجه لي سي افيد. دونك بي زيرو نورمالمون اش كتساوي؟ بي زيرو العلاقه ديالها شناهي؟ سي نورمالمون سي بيرت ميكانيك زائد بيرت مانيتيك. نورمالمون هذا هو لي سي افيد. لي سي افيد واحد وين هما قالوا لك هنايا اي كومبري، يعني هذا داخله فيها ليكسيتاسيون. دونك حنا غادي نزيدوها نورمالمون لا بويسونس ديكسيتاسيون. نورمالمون بي زيرو راه فقط غير هاد الجوج، وين هما قال لك في التمرين راه داخله فيها حتى لا بويسونس ديكسيتاسيون. اذا هنايا باش نخرجوا لو روندمون اش يساوي لنا؟ هي البويسونس اوتيل على بويسونس ابسوربي، لي تو سامبلومون بويسونس اوتيل هي بويسونس اوتيل، ونزيدوها لي بيرت جول ستاتور، نزيدوها لهاد لي بيرت ميكانيك و بيرت. دونك غادي مقدتنيش. دونك لو روندمون قلنا هي البويسونس اوتيل على بويسونس اوتيل، ونزيدوها لي بيرت جول ستاتور، ونزيدوها لي بيرت ميكانيك، ونزيدوها لي بيرت مانيتيك. دونك نورمالمون هذا بالنسبه ان التيرناتور اللي فيه مغناطيس دائم. وانما الا كان عندنا يعني السيركو انديكتور اليمونتي عنده ان سيركو ديكسيتاسيون خاصنا نزيدو لنا اش؟ لا بويسونس ديكسيتاسيون. دونك التطبيق العددي راه حنا خاصنا نديرو، انا باش نديروه خاصنا نعرفو اكوي تيغال لا بويسونس اوتيل. لا بويسونس اوتيل مازال باقي ما عارفيناش، اذا غنخرجو لا بويسونس اوتيل. لا بويسونس اوتيل اش كتساوي لنا؟ هي الراسيون دو 3 فوا لا طونسيون بين فاز و فاز فوا لو كورون فوا كوسينوس في. دونك لينا عندنا اون شارج هنايا، فوالا. دونك دير التطبيق العددي ديالها. دونك لا بويسونس اوتيل اللي خارجه لو ريسبتور، دونك هي الراسيون دو 3. دونك بويسونس اوتيل راسيون دو 3 فوا لا طونسيون قلنا اونتر فاز اي فاز هي 2400. هاد العلاقه كنخدموها يعني بلا طونسيون ا ليكستيريور بين فاز و فاز. اذا فوا 2400 لو كورون ديبيتي قالوا لنا هو 1000 و كوسينس في هو 0.8. دوك عطاتنا هنايا لا بويسونس اوتيل هي 3,325,527 واط. اي فوالا. دابا انا غندير التطبيق العددي ديال الروندمون لي بويسونس اوتيل هي هاد القيمه انا نكتبها هنايا 3,5,7,55 على نفس القيمه 3,2,5,5,3,7,55. ونزيدوها كوا لي بير جول ستاتور حنا خرجناهم قبيله، قالوا لينا خرجوا لينا سي معناتها 240,000. فوالا هي 240,000. نزيدوها هادشي كامل اللي قالوا لينا هادوك ثلاثه هما اللي عطاوهم لينا اش في بي زيرو. لي بي زيرو اللي قال لنا القيمه ديالها كتساوي 100 كيلو وات. دونك هنا زاد اس 100 كيلو وات هي 100,000. دونك لو روندمون في النتيجه ديالو عطاتنا اش سي
0,90 72 لا ضربناها في 100 عطاتنا 90.72%. هذا هو لوروندو. فوالا دوك هذا هو التمرين، هو السهلة. الا كان شي سؤال طرحوه ليا في لي كومونتير تحت. وبالنسبه اللي تيجي الفيديو شويه ثقيل، ربما يدير لي السرعه ديالو في 1.5. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.